السلام عليكم ورحمة الله. نتمنى تكونوا كاملين بخير. مرحبا بكم في هذا نوفيل فيديو اللي غادي تكون بمثابة إجابة للمجموعة من الأشخاص اللي سولوني على واحد الحاجة وطلبوا مني إعطاء واحد الحاجة، وبالتالي هنا غادي نجاوبهم ومن طون غادي نعطيهم هذاك الشيء اللي طلبوا مني. الوغ هنا المسألة كتعلق بلا برودكسيون إكريت أو التكست أرغيومونتاتيف و كورونا. الوغ بزاف د الناس سولوني قالوا لي واش ممكن تحط الموضوع ديال كورونا في يطلب منكم ان تكست ارغيومونتاتيف على كورونا مثلا نهار الاكزامان، وجاوبت هاد الناس هادو وقلت ندير اون فيديو باش نجاوب. نورمالمون حديث الساعه ما كيجيش في في لا برودكسيون اكريت في الفرونسي. هاد المساله ربما تكون تتعلق بلونجلي، الرايتين في لونجلي، لكن في الفرونسي نورمالمون ما كيسولوناش ولا ما كيطلبوش منا نكتبوا شي نص حجاجي على شي موضوع من مواضيع الساعه، وبالتالي لي سوجي داكتواليتي نورمالمون ما كيتحطوش. لكن رغم ذلك حنا غادي نحاولوا نكتبوا ان تكست ارغيومونتاتيف باش حتى الا تحط لنا مثلا هاد الموضوع هذا نعرفوا كيفاش نتعاملوا معاه ويكونوا عندنا عليه ديجا دي زيدي. الوغ نورمالمون المواضيع اللي كتطرق لها لا برودكسيون اكريت هما نفس المواضيع اللي جاو ديجا في لي زوفر، في لي 3 زوفر اللي كاينين نورمالمون في لو بروغرام لي تيتون فان فيو كوبلورو، كانديد او لوبتيميسم او حتى لو بيرغوريو. لكن ما خصناش نساو ايضا باللي الا شفنا كانديد او لوبتيميسم ديجا في واحد لو شابيتر هضرنا واحد لا بيست، هضرنا على واحد الطاعون اللي كان قتل تقريبا كاع السكان ديال الجزائر العاصمه. هذا بالضبط فاش كانت تعاود لينا ديك لافي العجوز الوقيته فاش كانت تتباع وتتشرى، الوقيته فاش وصلت الجي الجزائر العاصمه لقات بلي تقريبا كلشي مات بسبب هذاك الطاعون واللي نجات منه هي. الا شفنا ايضا الى تيتون فان فيو كوبلورو كنلقاو بلي تقريبا نفس المساله تذكرها بوشعيب في واحد لو شابيتر. بوشعيب تذكر واحد الوقيته اللي المغرب عاش واحد الظروف قاسيه، استعمار وحتى الطاعون او الوباء اللي كان منتشر في هذيك الساعه. وبالتالي هنا يقدر يعطينا واحد لو تكست او واحد ليكستري تخاد من هاد جوج لي شابيتر، وبالتالي يقدر في لا برودكسيون اكريت عطيونا نهضروا على هاد الوباء هذا ولا نبينوا وجهه النظر ديالنا حول هاد الوباء. وبالتالي هنا كنقترح لكم اننا نخدموا واحد تكست ارغيومونتاتيف اللي غادي يكون بخصوص هاد الموضوع، لكن ضروري خصنا نقراو اولا نص الموضوع، نقراو لا كونسين، نعرفوا اشنو مطلوب منا. كيف ما كتشوفوا معايا هنا lorsqu'une peste ou une épidémie apparaît et se propage partout، فاش كتبان او فاش كيبان واحد الوباء او واحد الطاعون وكينتشر في جميع المناطق او في جميع الاماكن، certains pensent qu'il s'agit d'un châtiment divin. بعض الاشخاص او البعض كيظن بلي هذا عقاب الهي، alors que les autres l'expliquent scientifiquement، في حين ان الاخرين كيفسروا بطريقه علميه. لا كيسيون هنا شنو كتقول؟ pensez-vous que COVID-19 هنا باش تفهموا شنو هو كوفيد 19 بالنسبه لي بيرسون اللي ما عارفينوش، راه هو نيت كورونا. هنا سي كورونا نورمالمون لا كورونا، في سي فيروس او لا فيروس، دي سي ديزيز لا مالادي او لا مرض بلونغلي، 19 سي 2019. Alors pensez-vous que COVID-19 arrive pour punir les êtres humains et pour remettre de l'ordre dans la vie et dans les sociétés؟ واش كتظن بلي هاد كورونا جات باش تعاقب الناس وباش تعاود ترتب الحياة وترتب المجتمعات تنظمها؟ اشنو مطلوب منك؟ rédiger un texte argumentatif où vous allez exprimer votre point de vue. غتكتب واحد النص حجاجي اللي غتعبر فيه على الرأي ديالك ولا وجهة النظر ديالك. لا كونسين دابا راها مفهومه مزيان، بالاحسن انكم ديروا ان بوتيت ايفور، ديروا ليفور ديالكم، تحاولوا تجاوبوا، تحاولوا تكتبوا ان تكست ارغيومونتاتيف، عاد تشوفوا معنا لا كوريكسيون. النص اللي كنقترح لكم هو نص بسيط وبافكار بسيطه. الو غادي نبداو القراءه ديالو في لانتروداكسيون ولا في المقدمه. depuis un certain temps منذ زمن معين plusieurs épidémies مجموعه من الاوبئه comme le coronavirus بحال coronavirus في هذه الحاله هذه ont apparu et continuent à apparaître jusqu'à présent. بانت وباقي كتبان لحد الآن. Certaines personnes croient que ce n'est qu'une punition et un châtiment divin. بعض الأشخاص كيظنوا
بلي هذا ما هو إلا عقاب إلهي. alors que les autres l'expliquent autrement في حين ناس اخرين كيفسروا بطريقة واحدة أخرى. Est-ce que la propagation de ce virus a-t-elle vraiment un rapport au péché des êtres humains ou bien des hommes؟ واش نيت انتشار ديال هذا الفيروس عنده علاقة بالذنوب وبالآثام ديال الناس؟ ندوز دابا لو ديفلوبمون نشوفوا لو بروميير باراغراف. Tout d'abord, أولا قبل كل شيء il faut rappeler que tout ce qui arrive sur la terre نعرفوا بلي أي حاجة كتوقع فوق الأرض peste, épidémie, catastrophe naturelle أوبئة طاعون أمراض كوارث طبيعية إلى آخره et sous l'ordre du Dieu يعني كلها بأمر الله يعني كلها بإذن الله. C'est lui qui les dirige et les contrôle quand et où il veut. هو اللي كيوجهها فين وإمتى بغا. Mais ceci ne voudrait pas dire que toute personne victime de l'une de ces catastrophes ولكن هادشي ما غاديش يخلينا نقولوا بلي أي شخص ضحية ديال وحدة من هاد الكوارث est maudit ou châtié يعني بلي راه مسخوط عليه أو لا معاقب. En effet في الواقع l'idée de châtiment divin هاد الفكرة ديال عقاب إلهي n'est pas récente ماشي عاد دابا غتبان يعني ماشي حديثة. Elle a été proposée يعني تقترحات par plusieurs personnalités politiques et religieuses à propos des phénomènes de telle gravité. تقترحات قلنا من طرف شخصيات سياسية ودينية بخصوص ظواهر يعني بنفس الخطورة. Le paragraphe suivant. On ne peut pas nier que dans certains endroits ما يمكنش لينا نكرو بلي بعض الأماكن où se trouvent des personnes avec des grands vices et péchés واللي فيهم أشخاص يعني بذنوب وعيوب كبيرة. Les habitants sont en pleine sécurité et en pleine santé. كنلقاو بلي السكان في أمن وفي صحة جيدة. Or d'autres personnes de bonne foi et de bon caractère souffrent ailleurs. في حين كنلقاو اشخاص وحدين اخرين بايمان مزيان وبكاركتير مزيان لكن كيعانيو في بلايص اخرين. De temps à autre des épidémies mortelles يعني من حين لاخر من جراء اوبئة وامراض قاتلة. En outre بالاضافة الى ان chaque personne a tendance à prétendre qu'il s'agit d'un châtiment divin lorsque la victime est l'autrui. كل شخص كيقول بلي هذا عقاب إلهي فاش الأمر كيتعلق بالآخر يعني فاش كتكون الضحية هو الغير. Le paragraphe qui suit. Il n'en reste pas moins vrai que la société est remise en ordre grâce à cette épidémie. يعني صحيح أن la société ولا المجتمع عاود ترتب عاود تنظم يعني بفضل هذا الوباء. Chacun reprend sa véritable place tout en donnant plus d'importance à ce qu'il a mérité. كل واحد خدا بلاصتو الحقيقية بإعطاء أهمية الناس اللي كيستحقوها أكثر. Ce qui sauve la société الناس اللي كينقذوا المجتمع. Coronavirus a encouragé les gens à être plus solidaires qu'auparavant. كورونا شجعت الناس أنهم يكونوا متضامنين أكثر من قبل. Il leur permet le réapprentissage de l'hygiène et contribue au ralentissement du réchauffement climatique. يمكنهم يعاودوا يتعلموا كيفاش يحافظوا على الصحة ديالهم. وساهم أيضا في الإبطاء من ظاهرة ديال الاحتباس الحراري. في la conclusion, finalement, les causes et les facteurs de cette pandémie sont prédéfinis et expliqués scientifiquement. الأسباب والعوامل ديال هذا الوباء راهم ديجا معرفين ومفسرين علميا. Donc cela n'a rien à voir avec les péchés des êtres humains. إذن هادشي ما عنده تا علاقة بالذنوب وبالمعاصي ديال الإنسان. النص ديالنا كيسالينا بالنسبة للأشخاص اللي بغاو يطلعوا عليه غنخلي لكم واحد اللين في صندوق الوصف في لا بواط دو ديسكريبسيون. هاد اللين هذا غيديكم ديريكتومون لو بلوغ اللي غتلقاو فيه هاد النص هذا وكذلك أشياء أخرى بحال ملخصات ديال الروايات وحتى تمارين.